الامباكت نتاع لي شونجمون كليماتيك نشوفوا فيهم في الكوتيديان نتاعنا. ما عادش نحكيو على حاجه بعيده، ما نحكيو على حاجه قاعدين نعيشوا فيها اليوم توا. مثلا اجونس كيما الاناذول كيما تركيا، في تركيا عندهم ديبارتمون با موان دو 20 جورناليست سبيسياليزي في الانرجي والانرجي رينوفلابل. علاش؟ خاطر سي ان سيكتور استراتيجيك حتى بالنسبه للدوله، وهو مربوط ديريكتومون بالدوله، مربوط بالعالم. نقول اليوم اسكو اليوم مستحقين اون ستركتور واضحه اللي هي تخدم على الجورناليزم انفيرونمونتال، والا مستحقين لي زاكتور كي اكزيست ديجا. نحكيو على ميديا بوبليك وبريفي اللي عندهم لور بروبر بودجي، مي كومون اون بو انتيغري لاسبي انفيرونمونتال ويكون بودجيتيزي في لي ستركتور نتاعهم. الحضانه والمدارس يلزم تعمل وحده تربيه بيئيه، لازم. توا انت شنو تلقاه في الشارع؟ شنو اللي موجود في الشارع؟ التروبيكو والواحد واللي زنبلاج الكل تلقاه، شكون يطيش فيهم وشكون علاش خرج طيش فيهم؟ ايكولوجيا بودكاست حلقه جديده. اهلا وسهلا، مرحبا بكم. انا عرفات بن مرزو. نحن اليوم باش نحكيو على موضوع يهم الاعلام البيئي في تونس، باش نحكيو عليه من باب عديد المدخلين اللي يتعاملوا مع بعضهم. باش نحكيو عليه على التحديات اللي تهم البيئه عموما في تونس وعلاقتها بالاعلام. باش نحكيو عليه من برشا ابواب. شكون الحديث في حضور صديقه هالة الشابي اللي هي مختصه في الاتصال والاعلام في مشروع بروجيكت في الجيزات، وفي حضور صحفية صديقة مريم خضراوي اللي مهتمة وتشتغل على الصحافة البيئية في وكالة تونس إفريقيا للأنباء. توا نرحبوا بالأصدقاء ونبدأوا معهم الحلقة. الإعلام البيئي حاجة سيادية، عندها قيمة تاع سيكتور اللي ترانسفيرسال اللي يربط بينات برشا حاجات في تونس. في بعض الأحيان من نقيمه بطريقة ماهيش بريسيز برشا الأهمية متاعه في تونس ولا برا من تونس، لكن عنده القدرة أنه باش يربط ستيك هولدر بينات بعضهم، ثم الدولة ثم المواطنين ثم يعني لي زانترفونون الكل في العالم تاع الطبيعه ولا العالم تاع البيئه ثم سوسيتي سيفيل. دونك ما نعرفش شنو قولكم نتوما. هلا وي ان فيت كيما قلت اليوم الانفيرونمون ماهيش مسؤوليه ان سول اكتور في البلاد، مي مسؤوليتنا الناس الكل كمواطنين، كمجتمع مدني، كوزارات، كاداره، كدوله، مي اوسي كاعلام. دونك بالحق اليوم الاعلام يلعب دور هام في انه المعلومه توصل للمواطن كما هي، انه اليوم مستحقين الوعي نتاع المواطنين اترافير الانترميدير. انا نقول ممكن دور الاعلام اليوم انه يكون متمكن من المعلومه باش ينجم يوصلها المعلومه للمواطنين باش ينجموا نوصلوا للوعي اللي نحبوا عليه. دونك لو رول جوي par les médias c'est aussi de vulgariser l'information. نحكيو على دي كونسيبت بوتيتر صعاب ساعات اللي المواطن العادي في داره ما يفهمهمش، وهوني ممكن دور الاعلام انه باش ينجم يفهم المعلومه، باش ينجم يبسطها ويوصلها للعامة الشعب اللي للعبيد الكل. دونك اليوم ممكن انا نقول قبل نتفكر ممكن اول مره عملت فورماسيون على شونجمون كليماتيك سيتي ان 2009، وكنت عندي انا لو كونسيبت حاجه ما تمنيش نشوف فيها بوتيتر انا ممكن وقت زاد صغيره، مي اليوم الامباكت نتاع لي شونجمون كليماتيك نشوفوا فيهم في الكوتيديان نتاعنا. ما عادش نحكيو على حاجه بعيده، ما نحكيو على حاجه قاعدين نعيشوا فيها اليوم توا في الفلاحه نتاعنا، في الطقس نتاعنا، في السخانه. الصيف ما عادش كيما قبل، الشتاء ما عادش كيما قبل. كنا نعرفوا نقراو على 4 فصول، اليوم الصيف يقعد برشا. دونك الحاجات اللي كنا بوتيتر نشوفوهم بعاد اليوم وليو قرب برشا. دونك هذاك علاش نقول مهم ان نوعيو المواطنين شنو الحاجات اللي نجموا نعملوهم باش نجموا نقصوا من الامباكت نتاعو. دونك هنا بوتيتر زاد اوسي دور الاعلام باش انه يوصل المعلومه. مريم صحيح، جو رجوان اللي تقول فيه هلا، على خاطر بالرغم هو احنا نعيش في أرض واحدة معناها، والعصافر والناس معناها كائنات الكل تعيش في فضاء واحد وكل شيء مرتبط ببعضه. كيفاش تربط ما بيناتهم وكيفاش كل واحد يقوم بدوره؟
يعني من ناحيته معناها كل واحد يقوم مسؤوليته وكل شيء. احنا الصحف معناها توا ولت بالرغم من تعدد الوسائط وكل شيء وكل الجورناليزم سيتويان الوسائل التواصل الاجتماعي ولت المعلومة قريبة ولكنها في نفس الوقت بعيدة كما تحكي هالة، لأنه يلزم ثم دي كونسيبت خاصة في حكاية البيئة، ثم دي كونسيبت صعب شوية وعلميين شوية، ويلزم حتى الصحفي باش يفهمهم هو يلزمه مثلا يلتجئ للخبير، والخبير منين يجيب المعلومة؟ يعني هي منظومة كلها مترابطة معناها. نجموا يكونوا ثم هياكل معناها يقوموا بدور معناها تسهيل النفاذ إلى المعلومة، تسهيل نفاذ الصحفي إلى المعلومة، والصحفي بدوره يسهل للمواطن النفاذ إلى المعلومة. يعني هو سيتان ترافاي دو غولي معناها سيتان سيكل، وإذا كان كل واحد يقوم بدوره على أكمل وجه وقتها يصير الشونجمون اسبيري، واللي نحن علاش نعملوا فيه هذا الكل، علاش باش نعيشوا في اطار افضل معناه، في اطار افضل معناه من ناحيه نحترموا طبيعه، من ناحيه معناه نحتفظوا على لي ريسورس نتاعنا، تكون الناس الكل مكتفيه، ما نعملوش سوق اكسبلواتاسيون ولا كلنا في ازمات، وازمه تجيب ازمه زاد، كل شيء مترابط. من ناحيه الجيستيون دو ديشيت او تتهم الناس الكل. معناها احنا لاحظنا مؤخرا انه الناس كل ثم خلط ما بين الكليما والطقس، وقت اللي ولت فيضانات ولت مطر برشا ولت معناها تداخل في المفاهيم، وهنا يجي دور الصحفي معناها. ويا ريت لو كان الصحفي يكون متكون فعلا، متكون وبيانوتي معناها عنده المعلومه وعنده طريقه كيفاش يوصلها، وقتها نوصلوا للهدف. اذا نحاولوا نبسطوا الايكو سيستيم نتاع البيئه ولا نتاع الطبيعه ولا في تونس ولا حتى على مستوى العالم، نلقاو ثم الدوله كاورغانيزاسيون سنترال اللي هي الشابوت، يعني لي انستيتيوشن تاعها اللي عندها دور فعال ودور اساسي في موضوع البيئه في البلاد. ثم لو سيكتور بريفي، دونك ليزاندستري كل شيء اللي عندهم زاد تحديات بيئيه حسب النشاط نتاعهم اكسترا. ثم المواطنين بالطبيعه يعني هما مطالبين باش يعرفوا، على خاطر كي يعرفوا ينجموا يحسنوا من السلوكيات، دونك الاستهلاك يتبدل. ثم المجتمع المدني، يعني كي ناخذوا هذوما لي كاتر كور الكبار في المجتمع، يعني كيفاش الإعلام ينجم يخليهم يكونوا متناسقين في الكوميتمنت متاعهم البيئي. يعني أنا نرى الحلقة اللي تنجم تربط بينات ليزاكسيون متاع كل واحد فيهم، وإلا حتى يعني رمنا ليتا انفيرومونتال متاع مجتمع في حاجة مخير، لازم ليزاكسيون متاع هذوما الكل يكونوا مربوطين ببعضهم ويكون عندهم كيل كونيكشن. دونك ما نعرفش شنو قولكم في هذا. وي جو سوي تو افي داكور. معناتها ما نجمش كل واحد يخدم على روحه وحده، ولا هما سو سون دي مايون اللي مربوطين ببعضهم، اللي اليوم كيما قلت قبيله معناتها سي لا ريسبونسابيلتي نتاع الناس الكل. معناتها من بعد اللي باش يتمس هو الشخص ليتر هيومان، الحيوانات، العباد، لي زيتر فيفونت اللي في الدنيا هذه كل اللي باش يتمسوا من لي زامباكت. دونك سي اون ريسبونسابيلتي بارتاجي، كل واحد ودور نتاعو. مي سي امبورطون انه تكون الخدمه اللي تصير الكل اون سينرجي اون هارموني. معناتها اليوم الدوله تخدم على اون استراتيجي ناسيونال بور لا ترانزيسيون ايكولوجيك. اليوم المجتمع المدني ولا سنسيبيليزي اكثر، وفما برشا دي زاكسيون اللي قاعدين يتخدموا اليوم على الانفيرونمون. الميديا زاد كيف المواطن اللي هو قاعد توصل له المعلومه وقاعد يشوف في حاجات مي بارفوا مش فاهم. دونك سي امبورطون انه يكون ان سيستيم اللي يلم هاللي زاكسيون هذوما الكل باش تكون حاجه اللي ما همش دي زيليمون مفرقين ولا دي action ponctuelle ولا une communication ponctuelle. Donc c'est important انه الناس الكل تكون مع بعضها. معناتها سينون باش يكونوا حاجات très ponctuelles ou séparées، ما هيش éparpillées. Il y aura pas vraiment un impact durable من بعد. Donc oui. انا نرى انه نرجع لنفس النقطه، كل واحد لازم يقوم بدوره على اكمل وجه. مثلا انت حكيت على الدوله صحيح هي الاكتور برينسيبال معناها في العمليه هذه الكل، على خاطر هي مطالبة بحكم دستور بأنه المواطن عنده الحق يعني يعيش في بيئة سليمة، وهي تضمن له بحق الدستور أنه يعيش في بيئة سليمة.
وسائل الدولة ولا وسائل الدولة اللي تعمل بها معناها سياستها وتنفذها على أرض الواقع وكل شيء، يلزم زيادة تكون تصير عليها كوميونيكاسيون واضحة وباهية. باهية دون السونس معناها راهو هكا باش نعملوا هكا أهدافنا وهكا. هذا يصير مثلا للإعلام وكيف ما المجتمع المدني. المجتمع المدني بطبيعته مش مقصر معناها يقوم بأفعال معناها بديزاكتيفيتي سور تيران، وفي نفس الوقت يكومينيكم توا مش ناقصة معناها وسائل التواصل وكل شيء يعني ولت منتشرة. كيف كل واحد يوضح هو شنو يعمل، هو فعليا شنو يعمل، لأنه ثم زيادة الحاجة اللي تقلق أنا كشخص، إن كنت شخص عادي مواطن ولا صحفي ولا مسؤول ولا حاجة، أني نسمع مثلا لو تاباج انه ترانزيسيون ايكولوجيك en fait qu'est-ce que la transition écologique بالضبط؟ فكك هيلي شو معناها الانتقال الايكولوجي، شنو معناها الايكولوجي، شنو معناها فكك لي معناها انت وين كنت وين تحب توصل. معناها انا في الدياغنوستيك راهو عايشين في ايتا مانيش راضي على الايتا اللي نحن عايشين فيه توا، باش نعملوا نقله يلزم الناس كل تشارك في هالنقله هذه، إن كنت مواطنا أو إن كنت صحفيا أو إن كنت كل واحد. رانا توا كينا باش نمشيو من إيطال لإيطال، كل واحد لازم يستعد باش نبدلوا توا السيستم، باش نبدلوا طريقة الاستهلاك، باش نبدلوا طريقة حتى ريبورتينج معناها على شنو ما صاير. الصحفي لازم يكون مستعد، المجتمع المدني لازم يكون مستعد، والمواطن لازم تكون مستعد، والدولة زادة تكون مستعدة. ما تنجمش زادة الدولة تكون تحكي على الانتقال الإيكولوجي بنفس الوسائل قبل هاني نعمل بيان وانتقال ايكولوجي، ولا نبدا في كل مره نعمل سيمينار ونعمل ونحكي لا، لازم تبدل وسائلك تو، تبدلت طريقه فهم المواطن واستيعابه وهو قبوله اصلا، والا شنو باش يصير؟ باش تصير تبقى داك العلاقه معناها صداميه، وباش يبقى انه ثم ان سيغتان ريتيسونس. انا انت بالنسبه ليا طرف معادي معني، فهمت؟ باش نعملوا هاك الغابروشمون تقريب معناها ما بين المواطن واللي زاكتور اللي يقوموا بالسياسات معناها الانتقال الطاقي. يلزم زاده كيف نحن والمجتمع المدني تقريبا جينا في الوسط معناها، لازم نبدلوا نحن طرقنا، طريقة ستوري تيلينج، طريقة كيفاش الكتابة، كيفاش تصور حاجة، كيفاش سورتو توا مع الياي زاده برشا دي تكنولوجي جديدة. علاش الصحفي معناها عنده سنوات وهو يكتب وما راش الشونجمون اسبيري على بينما انا نشوف ثم صفحة معناها نتاع واحد يتجول بكاميراته وكل مرة يعمل سبوت لايت على حاجة، نقطة سوداء في معناها في شارع ولا في حاجة، والسلطات تتدخل بعدها ديريكت مطلق. شفت علاش هكا يعني هو والله تحيل لأنه بالحق أنا استغربت، وأنا غرت كصحفي 26 سنة وأنا نخدم وكتبت تقريبا على المواضيع الكل، على تصرف النفايات، على استهلاك الطاقة وعلى الغاسبياج اليمونتير. يلزمنا نبدلوا الوسائط تتبدلوا وبطريقة يعني استيعاب المعلومة تبدلت وتقبل المعلومة تبدلت. فلا توا مثلا تونسي ما تنجمش تجيب له مثلا في 2026 مع الذكاء الاصطناعي وكل شيء وترجع له بنفس الوسائل القديمة باش توعيه. يلزم طرق توعية تتبدل. هذاك علاش هذاك المطلوب تو، هذاك المطلوب، وهذاك في رأيي أنه هو اللي باش يحقق التقارب الكل ويحقق الهدف الآخر اللي نلوجوا عليه. ماذا بين فرق شوية الرومانة في تونس، يعني هكا نفهم شنية الواقع في تونس متاع على فوا الإعلام البيئي والانجاجمون متاع لي بارتي برونونت في أنا نذكر قبل يعني بعد الثورة العوام الأولى متاع الثورة كل وزارة تقريبا في أول كل جمعة ولا آخر كل جمعة تعمل نقطة اتصال، فهمت؟ توقف وتعايد صحفيين وتقدم لهم المعلومات وكل شيء. تو ما نعرفش ندرى نفس الوضعية ولا ما السوجي ديباتر. ما أعطيني أنت كصحفية تقييمك للواقع الإعلامي البيئي في تونس. يندرى ثم دي كومبيتونس، يندرى ثم هياكل، يندرى ثم تكوين. بعد نحكي معاك هلا على الاسبي ستركتورال يعني تاع الموضوع. والله من منظوري معناها ثم عنا صحفيين ما همش برشا لكن عنا صحفيين متكونين في البيئة، وزملائي اللي شاركوا في برنامج معناها
نتاع التكوين عن طريق الباجيكت ولا البانت ولا ما شاء الله عليهم كلهم عندهم معناها دراية وعندهم معرفة وعندهم خبرة في تناول معناها المعلومة البيئية. وثم حتى اللي فيهم عامل منصات معناها مختصة في البيئة مثلا كيف ما زميلتنا كوسموس ميديا، ثم ولو اني قديمة شوية البيئة نيوز، ثم عديد الصحفيين معناها عندهم لا فيبر ايكولوجيك وعندهم الخبرة البيئية. مبادرات شخصية، أغلبيتهم مبادرات شخصية هكا ولا؟ ممكن هي مبادرات شخصية. هنا نفرقوا الإعلام العمومي ولا الصحفي الحر ولا صحفي الصحافة معناها لو بريفي، لو سيكتور بريفي في الميديا. الإعلام العمومي أنا كتجربتي n'est pas aussi sensibilisé à la cause environnementale, à l'information environnementale. ومازلنا بالرغم راهو كيف تحكي مع على الصحفيين العموميين ولا تحكي على الهيكل العمومي؟ الصحفيين في الوسائل الإعلام العمومية. ذكر لأنه ممكن ماخذتهم الأحداث الكونتكست معناها حتى هو كلاسيكيا معناها في وسائل الإعلام ديما لابارت تكون للبوليتيك وبعد المجتمع وبعد أقل درجة الاقتصاد وآخر في ذيل الاهتمامات هو البيئة. تو ثم نوع من الوعي، ثم نوع من الاستفاقة، لأنه حتى sur le plan international معناها حتى أكل سومي متاع الكليما ولا بيوديفرسيتي و ce qui se passe dans le monde معناها حتى اللي تسونامي دونك ما تنجمش تتجاهل. دونك يلزمك تكون يلزمك تتفيق هكا كيس كي سو باس معناها كيس كي شونجي معناها حتى لولينا هكا. دونك بدات تم استفاقة متأخرة لا محالة، أما on a toujours le temps de se rattraper معناها. بالنسبة لي مثلا في وكالة تونس أفريقيا للأنباء والله ثم حس بي وثم وعي بي وثم المعلومة بدأت تاخذ في حيز أكبر معناها. نحكي لك مثلا نحن في القسم الاقتصادي والمالي اللي هو تبعنا ديبارتمون دو لونفيرونمون، أي صحفي توا ما كان قبل مثلا المعلومة البيئية ممكن تلقى فيها صعوبة شوية كما حكيت سبق وقلت معناها راهي فيها بجانب علمي معناها. وصارت لي أنا في مسيرتي مثلا كصحفية صارت أني نختلف مع خبير مثلا على تسمية لو شارونسون روج اسكي يسجي دان بارازيت دان انسيكت معناها كل شيء، وكتبتها في المقال وما عجبوش كيفاش معناها كيكا وثم صار خلط معناها وسيونتيفيكمون هو ما عجبوش وانا صلحت وكل شيء. يعني يلزمك تكون توا ولا عندنا مجموعه من الصحفيين معناها كي تعطيه معناها تبعثوا في روبورتاج بيئي ولا تبعثوا في يجيب لك المعلومه ويجيب لك المعلومه صحيحه وهذا مؤشر نحسه مؤشر باهي صحي. يعني بدات توا ثم بتي ثم حيز معناه في الإعلام حتى في الإعلام العمومي حيز للمعلومة البيئية. هو جينيرالمون يقول لك باش تحاول تفهم كومون سا سباس او سان دان سيستيم تبع الفلوس لو فلو نتاع الفلوس. يعني تطرح أسئلة من نوع اسكو ثم بودجيتيزاسيون في التاب للانفيرونمون، اسكو ثم دي هكا ديزاكس بودجيتير بينات التلفزة الوطنية وبينات وزارة البيئة ولا حاجات كيف من هكا. ما بون قبل ما ندخلوا في الأمور الهيكلية هلا يعني كيف ما حكينا سيرتان مومون لو بوزوان كلير للأطراف الكل، وانتوما ك organe يعني de développement GIZ à travers le projet PAJECT شيء. Donc vous avez contribué la dynamique هذه par des cycles de formation ou d'autres axes. أعطيني بسطة صغيرة على الباجيكت باش نجموا كنا نبداو فرد connaissance ومن بعد احكي لي على التجربة هذيك اللي خليتوا plusieurs acteurs يتلمدوا مع بعضهم au sein d'un cycle de formation على الكوم environnemental. D'accord. Donc نعطي لمحة ممكن على المشروع بعجالة. Donc le projet PAJECT, c'est le projet d'appui à la gouvernance environnementale et climatique pour une transition écologique في تونس. Donc le projet il fait partie d'un programme de l'Union européenne Tunisie verte et durable. Donc c'est une composante parmi autres composantes. Donc احنا نخدموا plutôt على la gouvernance en tant que GIZ qui fait partie de la première composante. La composante الثانية c'est ARES اللي تخدم عليها l'ANRP. Donc اللي هي plutôt بالvolet recherche في
l'environnement. Et la troisième composante, c'est Greenovie avec Expertise France, اللي يخدموا أكثر على l'entrepreneuriat. Donc, on est des projets complémentaires. Donc, le projet interne, il est mandaté par la BMZ, donc le ministère de Fédération de coopération et du développement allemand, cofinancé par l'Union européenne, ou bien sûr, qui m'a تعرفوا GIZ, les projets نتاعها الكل تخدمهم en partenariat مع un acteur public. Donc احنا البروجي نتاعنا mis en œuvre par la GIZ en partenariat مع وزارة البيئة في تونس. Donc le projet يهدف انه كيفاش نجموا نلموا les acteurs الكل entre acteurs politiques, civiques, المواطن العادي, الميديا, المجتمع المدني autour d'une seule thématique, كيفاش نجموا نحدوا من l'impact نتاع الشانجمون كليماتيك. يعني النوع من الجوفرنانس كوليكتيف. Exactement, une gouvernance العباد الكل concernés باللي acteurs نتاعها الكل, tout en prenant en considération bien sûr le genre ou l'inclusivité. Donc في les actions نتاعنا, في les activités نتاعنا ديما نحاولوا انه on prend en considération ces deux aspects, soit في الcommunication نتاعنا mais aussi في l'implication في les activités. Donc هذا le projet en gros. Donc نخدموا على 3 axes كبار. Donc l'axe c'est toute la partie gouvernance, نحكيو على toute la partie législation, réglementaire et tout. L'axe الثاني نخدموا أكثر على sensibilisation. هناك نحكيو على sensibilisation, نحكيو على les acteurs الكل. Donc نخدموا على sensibilisation مع les journalistes, مع la société civile, mais كيف زاد مع شباب المستقبل, donc مع les élèves et les étudiants. Donc ما نجموش نحيو حتى مايون منهم باش نجموا نحكيو على une sensibilisation في تونس. والأكس الثالث اللي هو يهم أكثر المجتمع المدني à travers la mise en œuvre نتاع des activités qui contribuent à la lutte contre le changement climatique. Donc c'est tout un axe اللي مختص للمجتمع المدني. دونك احنا ممكن الانترفنسيون تاعنا اليوم مع مريم متابسي تدخل في الاكس الثاني اللي هو التحسيس كما قلت. الهدف نتاعنا انه كيفاش نجموا نوصلوا للمواطن, كيفاش نجموا نحاولوا نوعيوا المواطن بالليزاسبي نتاعو الكل. كاين نجموا نخلطوا له بالمجتمع المدني, كاين نجموا نخلطوا له بالميديا, كاين نجموا نخلطوا له بالفولغاريزاسيون. دونك كيفاش نجموا نحاولوا نوصلوا للمواطن بالانفورماسيون تكون سورتو concrète, fiable, وفيها une certaine concertation باش نجم توصل المعلومة صحيحة للمواطن اليوم. سورتو احنا نحكيو في عالم رقمي اللي المعلومة لاكسي المعلومة سهل, والمشكلة اللي الناس الكل تنجم تهبط اللي تحب عليه. دونك مهم برشا انه يكونوا عنا في تونس دي اكتور كلي اللي ترجع لهم مرجع للمعلومة البيئية. دونك احنا الهدف نتاعنا انه او نخلقوا دي ميديا ولا دي جورناليست اللي يكونوا متكونين, اللي العباد كي تمشي للموقع نتاعهم ولا للمصدر المعلومه نتاعهم نبداو عارفين انه راهو المعلومه هذيك صحيحه, راهي المعلومه هذيك كونسيرتي, راهي المعلومه هذيك ما جاتش من حك راسه هبط معلومه ولا سمع حاجه في الشارع وهبطها. مي الهدف نتاعنا انه كيفاش نجموا نقربوا الاطراف الكل كما كانت تحكي قبيله مريم. دونك المعلومه اليوم الجورناليست يستحق برشا حاجات باش ينجم توصلوا المعلومه. معناتها راهو سي اون ريسبونسابيلتي بارطاجي. لازم يكون عنده اكسي للانفورماسيون, لازم يكون عنده اكسي للتيران باش ينجم يشوف بعينيه. اليوم المعلومه متوفره في بليزيور فورما عند بليزيور اكتور, كيفاش نجموا نلموهم. دونك هنا دور ممكن الباجيكت انه حاول انه يأطر مجموعه من الصحفيين بالطبيعه بالشراكه مع مشروع اخر اللي هو البامت, البروغرام دابيو ميديا هذاك اللي صار فيه الفورماسيون. اكزاكتومون ان فيت سي اون كولابوراسيون انتر باجيكت وبامت. دونك لوبجيكتيف نتاعنا زاد احنا كبروجي انه ما نبداوش من الصفر وما نبداوش نخدموا تقولش عليه ما صار حتى شيء قبل. دونك سي دو فالوريزي الحاجات اللي صارت ونكملوا عليهم. دونك الهدف انه هل الشباب المتكونين هذوما في برشا مجالات منهم البيوديفرسيتي, شانجمون كليماتيك. دونك يافي بليزيور تيماتيك qui ont été traités. Donc الهدف انه يتكون معناها تكوين علمي بمعلومات من عند خبراء, وبعديك يهبط للتيران تيوريك. اكزاكتومون تيوريك, ومن بعد اترافير دي فيزيت دو تيران. لي فيزيت دو تيران الحاجه الباهيه اللي حاولنا ان نشاركوا لي زاكتور الكل. اليوم معناتها كي نحكيو على البيوديفرسيتي مشينا للفيجا باغ اكزومبل, الهدف مش انه جوست باش يمشي يشوف الاداره غاديكا, ما يشوف المواطن اللي عايش غادي, يشوف الجمعيات اللي قاعده تخدم غادي, باش تكون المعلومه كامله
باش ياخوها من عند الاداري، باش ياخوها من عند المجتمع المدني، باش ياخوها من عند المواطن اللي عايش الامباكت في فلاحته في طقسه في داره. دونك هذا الهدف نتاعنا، انه كيفاش نجموا نكونوا، خاطر التكوين وحده ما يكفيش، ما انك تعطيه لي مويان زاده باش ينجم يهبط سور تيران ويشوف شنو اللي صاير وينجم يكتب. دونك بالحق انا نشكر برشا صحفيين خاطر لونجاجمون نتاعهم، ونقولها يجيو في لي ويكاند خاطر باش ما يخسروش نهار الخدمه. فوالا عباد مغرومه اكزاكتومون. دونك وبالحق معناتها لي زارتيكل معناتها اون فوا تري بيان لا كاليتي نتاع لي زارتيكل تبدلت. انه اليوم يكون عندهم اكسي للانفورماسيون، يكون قريب. اليوم كي تهزوا الاداره الفلانيه ويبارطاج لي كونتاكت، دونك حتى من بعد ينجم يكلموا وينجم يوصل المعلومه اسهل. انك قربتوا ديجا انه نكسروا هالحاجز ما بين صحافي واداره، وانه نحاولوا باللي نقدروا اترافير سي فيزيت لا انه نقربوا مصادر المعلومات للصحفي اليوم. بي جوست باش نسالك هكا اون ليان اسكو الكوهورت اللي صار وسان دو بام 2 يهم صحفيين يعني عندهم بطاقه مهنيه صحفي ولا ديزاكتور ديفيرون يعني؟ هو احنا الحاجه اللي حاولنا ان نوصلوا لها في الابيل اللي لمها الصحفيين هذوما، ان نحاولوا انطوش العباد الكل. العباد الكل شو معناها الميديا ايتاتيك، ميديا بريفي، ميديا اسوسياتيف، راديو، تلفزيون في الجهات. اليوم ما معناش كان من تونس. دونك حاولنا نجمعوا صحفيين باللي كيفاش نقولوها ديزاكتيفيست اللي عندهم بليزيور كاسكيت. يخدم اليوم حر، يخدم في ميديا. دونك حاولنا انه نمسوا الصحفيين اللي انجاجي سورتو. داكر به بعد ما يكمل البروجيكت واي بروجي اخر دابوي نورمالمون ثم ان فيه هكا نتاع بوست، ثم صحفيين تكونوا، ثم من بعد اسكو تتصور انه الهيكله الحاليه تخلي ولا تشجع انه ان كور دو ميتيي نتاع صحافه بيئيه يخرجوا ويكونوا اوتونوم؟ ان كور دو ميتيي دون لو سونس يعني عباد تخدم وثم هيكله واضحه، ثم فلوس تدور، ثم والله فكرنا راهو في الفكرة معناها بعد من خلال البرنامج ومن خلال خاطر احنا بقينا 6 أشهر واحنا نتقابلوا ونتكونوا مع بعضنا، خلقتك اليوم ما بيناتنا وكل شيء. وفكرنا انا بروبوزي حتى انه نعملوا انا بروبوزي حاجتي ان نعملوا نكونوا نحن مادام تكوننا معناها كل شيء ولت عنا، نكونوا نحن دي جون اخرين وتكون هذيك اون اكسيون دو ريلي معناها اون ترانسفير نحن لي كومبيتونس تعلمناهم لدي جون جورناليست اخرين، من خلال انهم اذا كانت تكون تصير فورماسيون دو فورماتور. هذه انا بروبوزي ما نعرفش يا با دو الى حد الان ما ثماش سويت ما فكرنا فيها. وحاجه اخرى ان احنا بيتنا اون كري بيتيتر بوركوا با ان ميديا معناها سبيسياليزي في لونفيرونمون، سبيسياليزي في حاجه وتكون فيه نحن نكونوا فيه نحن ونكونوا ما زالت الفكره ما لانه احنا مازلنا توا في جروب معناها في واتساب ومازلنا ما ناقشناهاش بالكدا مي موجوده فيو اللي ثم ديجا دي جورناليست كي اون لور بلاتفورم معناها حاضره. مي نحن الصحفيين اللي كسوا اللي عندهم مهنة حرة ولا معناها يخدم صحافة حرة ولا بيبليك، فكرنا أن أونلانس حاجة هكي تكون ستركتوري وتكون عندها بيزنس بلان وعندها حاجة مازلنا ما قمناش ما تكون حاجة باهية إن شاء الله. أنا جينيرالمون ثوت بروسيس نتاعي باش نحاول نكون لو بلو راسيونيل بوسيبل، نعمل الانفيرس ثوت بروسيس. يعني مثلا في الاكزامبل هذا اذا تحبوا تعملوا يعني مؤسسه شيء، جو بوز لي كيسيون شنو هي الحاجات اللي تكون موجوده باش ما ينجحش بروجي كيف من هكا، كي نغزر كيف من هكا نرى ديريكتومون شنو هي لي زيليمون اللي مش يخلوه يمشي معناها سي اون في ليكزيرسيس. كيفاش تراها انت؟ شنو الحاجات اللي بروجي كيف من هكا ما ينجمش ينجح؟ الهانديكاب الكبير هو الفينانسمون. انا نتصور معناش احنا دي ميديا ودي جورناليست معناش لابور نيسيسير ان فينانسمون.
اذا جي ان فينانسمون سيد فانس يعني بور كومونسي، نفس السؤال، شنو اللي يخلي المشروع يفشل وما يكملش يعني في المستقبل؟ اذا كان ما عملش الامباكت اللي انا ديما نسال روحي، حتى في حياتنا كلنا كل واحد عنده ميسيون. اذا كان البروجي نتاعك تعمل فيه وانت ما عملش الامباكت اللي حاجتك باش يعملوا، pourquoi ça va durer معناها؟ والا ثم خلط كبير توا، والجمهور والببليك والمواطن العادي ما عادش مواطن ساذج، ما عادش يتقبلك انت كميديا ولا كجورناليست، يفرق راهو حتى من طريقه انت كيفاش تحكي، انت كيفاش انجاجي في لا كوز انفيرونمونتال، يفرق انت عنا يا اما تخدم pour ta propre image personnelle ou pour ton propre développement لليغو نتاعك. ونحن نعرفوا اللي الجورناليست الغالب عنا جانب هكايا، ثم المتفخم في بعض الاشخاص وفما الانسان كل العباد الكل كما دونك المتلقي راهو توا يعرف انه مرات من غيره اللي ذيك يخدم في روحه، معناها ما هوش يخدم في الانفيرونمون، دونك ما ديجا يصير الحاجه فهمت. يعني قلت انت فلوس ودي سوبجيكتيفيتي مربوط بالاشخاص والكاليتي نتاع الحاجه اللي باش تعملوها. ما خليت نرجع لكلمه فلوس على خاطر سي تري امبورطون. انا من رايي ما هيش مربوطه كان بالفلوس، مربوطه انه كيفاش تخلي الفلوس تدور من غير ما تتبلوك. يعني تتبلوك الفلوس يعني تتصرف وتوفى غادي. كيفاش الفلوس ايماجين يعني تخلق بها اني في ايماجين ريفيير انت باش تعمل باش تخرج منها هكا طرف باش لا كونتينيو لو فلو يقعد ماشي وتعاود ترجعه صح. دونك الفلوس لازمها تدور والفلوس تدورش معناها سواء نكونوا في لوجيك مارشانت، وهذه اكثر تحدي الاعلام البيئي على خاطر ني با دون اون لوجيك مارشانت. نجمش تعمل صحافه استقصائيه وتعمل دوكيومنتير وكل شيء من بعد تمشي تحط بوبليسيتي نتاع حاجه دو كونسوماسيون ولا حاجه نتاع ثم البعد الاخلاقي هذا اللي يكدري حتى لو كان ماهوش واضح. Mais il y a une dimension éthique importante. En plus, on n'est pas dans l'audimat important على خاطر الماكينة توا نتاع rough elle est dure فهمت. كل شيء مربوط بالقداش نوبر دو فيو والبوز وكل شيء. دونك هذا اوبستاكل ستركتورال على الاخر. دونك الفلوس دو شوز لون في اغلبيه البلايص في العالم. ثم الاعلام العمومي مهم جدا على خاطر الدوله لازم تهبط فلوس. ثم حاجات ما فيهمش انكام واضح فهمت باش تعاود ترجع الفلوس. دونك كوني سنرمن الديمونسيون دو بليدويي اسكو لو بروجي والا انتم في التاب اسكو عندكم كوميتمنت حتى بينات بعضكم باش توصلوا المعلومه لاعلى السلطه في القرار في المؤسسات اللي تخدموا فيهم التاب. مثلا التاب سا بيان نهار انه يعمل اناكس بودجيتير والتاب ياخذ فلوس من عند الدوله من الوزاره الاولى هكا من البريزيدونس دو غوفرنمون. من البريزيدونس دو غوفرنمون. دونك اناكس بودجيتير واضح فوز اسيوري فوت فينانسمون انتم كل عام فهمتي يمشي باش تنجم ما ثماش حل اخر والا كري اون ماشين ايكونوميك اوتور. Et là, c'est plusieurs acteurs والدولة عندها دخل. ما نعرفش هل انا قاعده نسمع وقاعده جونيور افكار دي زيدي خاطر سي تري امبورطون. اي خاطر ان اليوم ممكن السؤال نطرحه اوترومون وما نعرفش صلحوا لي ممكن انتم زاد ادرى زوز في الاعلام. نقول اليوم اسكو اليوم مستحقين اون ستركتور واضحه اللي هي تخدم على الجورناليزم انفيرونمونتال والا مستحقين لي زاكتور كي اكزيست ديجا. نحكيو على ميديا بوبليك وبريفي اللي عندهم leur propre budget mais comment on peut intégrer l'aspect environnemental ويكون budgétisé في les structures نتاعهم qui est plus simple et plus durable peut-être. Donc هذا ممكن احنا اللوجيك اللي ماشيين فيها اكثر في البروجي سي كيفاش نجموا نرسخوها عقليه البيئه في دي ستركتور اللي هما اليوم غدوه بعد غدوه قاعدين معناتها. اليوم كان نحكيو على الاذاعه الوطنيه على التلفزه على حاجات معناتها حاجات قاعده واضحه وموجوده. ما كيفاش نجموا ندخلوا هالثقافه اللي باش يدخل يولي فما ان بودجي ديدي سا. اليوم ممكن تصلح لي مريم ديسيجن ما تدخل في الثقافه او نيفو ديسيجنال قرار. وي
انتم اليوم زاد ممكن السؤال اللي نطرحه خاطر قبل في بالي اللي فما مثلا الماستر انفيرونمونتال في الليبسي اللي اليوم ما عادش اليوم ما عادش موجوده. دونك معناتها على خاطر اليوم باش نخلقوا صحفيين اللي مختصين في البيئه يسهل برشا الخدمه اللي بعديك حتى في لي بروجي دو ديفلوبمون ولا لي كوبيراسيون ولا لي اوتر اكتور اللي ils peuvent appuyer le journalisme environnemental باش يكون الانترفونسيون تاعو اسهل برشا. راهو باش تنجم تخدم على دوتر اسبي اللي اكبر برشا. اليوم عندك جورناليست عنده لو مينيموم مي انت من بعد باش تخدم على دوتر اسبي ممكن يسهلوا من بعد لو تيران. دونك احنا الحق كبروجي معناتها لي ميديا لو جورناليزم انفيرونمونتال حاجه اللي تهمنا برشا اللي نخدموا عليها اللي ماذا بينا اليوم لي جورناليست يكونوا عندهم لي كاباسيتي باش ينجموا يوصلوا المعلومه. قاعدين اون ديفلوب في اون ابروش افيك لي جورناليست سواء مع الخدمه سي اون بو افوار اوسي باش نحاولوا نشوفوا على حكايه الماستر في ليبسي سي اون بو ريبروندر سي ديسكوسيون. ماذا بينا زاد نخدموا اكثر على دي تيماتيك بيان سبيسيفيك. اليوم لي جورناليست باللي بروجي ومعنا احنا زاد او موان لو جروب اللي يتكون عنده لو مينيموم اللي نجم يخرج بيه. مي خلينا نتعداو للسبيسياليزاسيون خلينا نتعداو الحاجات اللي صايره في التيران. اليوم ماذا بينا احنا زاد ان طونك بروجي نمشيو للقبس ونشوفوا شنو المشاكل اللي موجوده ونابي لو جورناليزم لي جورناليست غاديكا بان اسبي بوكو بلو بريسي. انه اليوم هالجروب اللي تخلق يكون عنده اوسي افاق اخرين. دونك فوالا فما بالحق بلوزيغ اسبي اللي نجموا نخدموا عليهم اليوم في البروجي. هو راهو ان ميديا فور انديبوندامون من التوجه نتاعو يعمل ان افي دو لوفيي على يعني توت لا شين اللي تتدخل باش تنتج المعلومه سواء صحفيين سواء سيناست سواء يعني تجبد يعني يولي يشري تو انت مثلا واحد سيناست يحب يخدم حاجه على الانفيرونمون والا واحد يعمل حاجه استقصائيه ولا شكون باش يشري من عنده. نحكيو مش على خاطرنا نحن بزنس ما نحكيو كونكريتمون شنو هي كومون سا سباس كومون فلوديفي الحاجه. دونك ان ميديا فور اللي عنده ان بودجي ديديي هو عنده القدره انه باش يهز ابليفت ان ايكو سيستيم اون اونتيي. وفي الوضعيه الحاليه نتاعنا نحن با يونيكمون لا كوم انفيرونمونتال مي سي لونفيرونمون بعامته في تونس. صحيح الحق في الكام تاعنا نحن في لاجونس تاب ما هوش فيزابل في الوقت الحالي لانه نون سولمون اون مانك دو مويان مي اون مانك ديفيكتيف. وكاجونس دو بريس اللي سونسي معناها تكون تنقل المعلومه انستانتانيمون و سي اون نيوز ايجنسي معناها يلزمك تكون في الوقت وتنقل. وفي انه معناها نحن عندنا بليزيور ديبارتمون عندنا البوليتيك سوسيال والايكونوميك سبور وكل شيء. دونك ما تنجمش بالافكتيف الحالي انك تعمل ديبارتمون ديدي للانفيرونمون. علاش؟ على خاطر اولا الريكروتمون بيسك احنا مربوطين بالبوليتيك دو ليتا وبالبريزيدونس دو غوفرنمون. الريكروتمون توا نحن اون ا لونسي ان كونكور مي ان سول افيك ان سول جورناليست بوست دو جورناليست معنا كومونيكاتور مي يكون ذكي ياسر القرار ويكون اوداس يكون جريء. لو كان مش نون سولمون لونفيرونمون انا نحكي لك من تجربتي الخاصه مثلا وفي لي زاجونس دو بريس انترناسيونال مثلا اجونس كيما الاناذول كيما تركيا. في تركيا عندهم ديبارتمون با موان دو 20 جورناليست سبيسياليزي في الانرجي والانرجي رينوفلابل. علاش؟ خاطر سي ان سيكتور استراتيجيك حتى بالنسبه للدوله وهو مربوط ديريكتومون بالدوله مربوط بالعالم. انت كيف besoin du marché c'est le contexte international qui impose. mais هما تحضروا له من قبل هذه صافي دي زاني كيف تمشي الديبارتمون انرجي الصحفيين المختصين في الانرجي كاني اجونس وحده. في دوتر حتى ميديا مثلا دي ميديا كيف لو موند عنده لي زونكيت انفيرونمونتال ويتعاملوا مع لي تيلي كما قلت حاجه باهيه انه يكونوا لي ميديا زاد مربوطين وتكون اني في هكا بالحق دونترينمون. احنا في الانفيرونمون يريت لو كنا مي توا نحن مثلا جينا لاكtualité يجونا دي ريبورتاج نحن كومون سا فونكسيون او سان دو لاجونس تاب. عندنا سيرفيس بريفيزيون يبعثوا لنا معناها كاسكي ا كوفرير معناها كوم ايفينمون كل شيء. واحنا معناها اون ديبيش دي جورناليست بور كوفرير ليفينمون. مرات ما نلقاوش شكون نبعث
وتلقى روحك معناها لازمك تختار هذا فيو لامبورطونس نتاعو فيو مع الكونتكست بوليتيك مع تنجمش انت تبعث مثلا أنا حاجه على البيوديفرسيتي الوغ كو ثم مثلا كونفيرونس دو بريس في البريزيدونس دو غوفرنمون باش يعطوا حاجه يعني انت تولي تو ساكريفي لونفيرونمون توجور لونفيرونمون كونساكري سي لو بارون بوفر يعني فوالا هذاك علاش اما يكون ذكي انا يكون اوداسيوز لا ديسيزيون اذا كانت تتخذ انه واحد ياخذ معناها ديبارتمون انفيرونمون انرجي خاطر تو سي لو فيتور فيتوريست كوم حتى الدورابيليتي حتى استدامه خاطر الامبليك البعد الاجتماعي والبعد البيئي والبعد الاقتصادي يعني على خاطر العالم ماشي غادي فهمت وحتى اللي يغزر القدام يشوف راهو لي زاكس تاع الفينانسمون يتحركوا في اليونيفير هذاك بيان سور ولقيت انا مالغري لي انا تو قبيله قلت لك المشكله في الفينانسمون لكن انا والله نؤمن انه كونت اون فو اون بو من الفينانسمون انت السيفي معناها باش تلقى فكره معناها تفرض روح تجيك الفلوس تو احنا ما كناش مثلا اون فيان دانستالي معناها اون سنترال دو برودكسيون دينيرجي ا بارتير دو معناها سولير فوق الطاق il suffisait d'une idée معناها جات من ان انجينيور كنا ريكروتي معناها انه عنده فكره مشروع باش يعمل افيكاسيتي انرجيتيك او سان لاجونس في كولابوراسيون معنا مع السيرفيس نتاعنا اللي نحن نحكيو نكتبوا على الانرجي وكل شيء pourquoi pas ومشينا فيها الفكره من دوبوي 2019 مشينا انا كونتاكتي و سيتي والله لا ان ام ولا لي ستركتور وقتها ستيغ ولا لو مينيستير دو لاندستري كل شيء حلوا لنا البيبان كيف مشينا نستفسروا نحن مشينا على اساس نستفسروا كومون فير معناها لقيناهم عندهم دي سوبفونسيون خاصين مثلا لي زونتربريز بوبليك ولا معناها لي انستيتيوشن on a bénéficié d'un financement باش نعملوا tout un programme ou avec ça on a réussi à économiser مثلا 45% de l'énergie à travers un système d'efficacité énergétique في l'agence و l'aboutissement c'était معناها عملنا السنترال فوق الطاب كل شيء وسيتي فرحه منكم فيكم يعني نورمالمون تعملوا كونتوني على اللي صار عندكم عملنا اون جورني دانفورماسيون جاوا لي ميديا وعملنا لها ميدياتيزاسيون سيتي ميدياتيزي سيتي اون بون انيشيتيف وحتى تنجم تمشي ما اكثر انا نذكر معناها حتى في معناها لي زيدي على باز لا جينيز معناها تاع الفكره كيف تبدا معناها فيابل ويجي الفينانسمون كو سوا انترناسيونال ولا ناسيونال تلقى لها تبدا الفكره مقنعه وحاجه بور معناتها بور لو بيان سي il y a toujours un intérêt معناتها كومون في المانيا سامحني عرفت في المانيا يا ان ريزو دون معناها انا جون في بارتي هكاك اما ما نلقاش فيها نسكو معلومتي سور لو بلان ناسيونال ان ريزو دو جورناليست سبيسياليزي في الكلين انرجي اسمه كلو بازي à برلين هذوما صحفيين مختصين في الطاقة النظيفة والريبورت معناها عندهم ماجازين وعندهم انستيتيوشن وعندهم ان ايكو سيستيم خلقوا كامل ولو تو اي سون بارتنير نتاعك الديالوج دو برلين اللي يصير على الترانزيسيون انرجيتيك يستدعوا دي جورناليست من توت لوروب يعملوا لهم دي تور في تو سكي سفي معناها المانيا تحب سو ديباراس دو شاربون ويهزوهم في لوروب وين الناس بدات تبعد على لي زينيرجي فوسيل ويوروهم لي انيشياتيف معناها فار هكا في الترانزيسيون تاع الانرجي معناها رينوفلابل وكل شيء وهما ان جروب دو جورناليست عملوا الميديا نتاعهم اسمه كلو هو تو كلين انرجي واير ويخدموا وتوا اي سون سوليسيتي معناها حتى ايزون لور مو ادير في السومي دو كليما يمشيوا ولقاو هذا هو اللي فيه نحكيو عليه ولقاو فينانسمون لقاو ان في معناها في اوروبا كامله يحكيوا ويعطيوك معناها حاجات انت سا بور ان جورناليست سا معناها يعطيك الانفورماسيون سي اون باز دوني كي تدخل تلقى المانيا وين وصلت في الانرجي رينوفلابل شنو قداش ديبوندونس انرجيتيك نتاعها قداش يلزمها وين فشلت في الموبيليتي الكتريك وين دون دوت لوروب معناها وحتى كيف انت تحب تكتب حاجه وتحب تعمل مثلا نرجعوا لانفستيغاسيون ترانسفرونتاليير تحب تتعاون مع صحفي الماني مختص كل شيء تدخل الريزو هذا
هو مختص في الانرجي يعطيك تعمل انت وياه حاجه معناها كولابوراسيون وسي ان بون اكزومبل. احنا مرات يفو لا فولونتي يفو سلونسي معناها من غير انا نراها حاجه lorsqu'on dépasse les commencements ولا les débuts surtout في تونس من تونس من بعد بالحق ما ثماش مشكله نتاع فينانسمون على المستوى العالمي. ما il y a des fonds, il y a des projets, il y a un besoin, il y a de plus en plus des structures de relais de l'information. Donc sauf que نحن le démarrage في تونس généralement ديما كاليفي جيلاتين نقول لك تحرك في الجيلاتين شويه شيء enfin c'est le contexte. نحب هكا جوست في نفس اللوجيك نتاع reverse thinking نخمو سي جامي ما عناش يعني ان كور نتاع جورناليزم انفيرونمنتال ولا الهيكله ماهيش واضحه ولا ما عناش حاجه من نوع هذا. شنو نخسروا في تونس؟ شنو الريسك؟ سي كوا لي زونجو؟ سؤال ذكي هذا. سؤال ذكي نو سؤال في بلاصتو خاطر سي بيان انه واحد يخمم في الامباكت نتاع ليناكسيون سي اون في با سا شنو اللي ينجم يصير. هو كما قلنا قبيله اليوم دور الاعلامي دور مهم على الاخر باش يوصل المعلومه. دور الاعلامي مش جوست باش يوصل المعلومه للمواطن ما هو زاد ينجم يكون ان اكتور زاد بور باسي لي استراتيجي دو ليتا باش ينجم يعاون حتى مع الدولة باش توصل لشنو الاستراتيجية متاعها تبسط المعلومة للمواطن العادي للمجتمع المدني. دونك اليوم نخسروا برشا حاجات. نخسروا انه مالوغوزمون العباد اللي توصلها المعلومة اترافير لي ميديا اللي وانت تصلح لي زاد مريم كان غلط اللي الحاجة الباهية اللي اليوم التونسي مازال عنده ثقة في الإعلام معناها اترافير لي ستاتستيك اللي خرجوا ديرنييرمون. دونك التونسي مازال يسمع التلفزه مازال يسمع راديو مازال عنده ثقه في الاخبار نتاع الثمانيه في. دونك فما معلومات اللي تتصور حكايه الثقه تصورها مازالوا يسمعوا سا ديبون من جينيراسيون ممكن الكبار شويه جين زي ولا هذوما الجينيراسيونات جدد كل السوشيال ميديا ما بون سا سو رولي يعني. دونك دور الاعلام دور مهم على الاخر في الترانزيسيون ايكولوجيك. معناتها كان ما فماش ان ريزو دي جورناليست انفيرونمنتال صحفيين اللي مختصين في الميدان هذا اللي نجموا يوصلوا المعلومه اللي لازمها توصل. بيان سور ما نجموش نحكيو على وعي شعب ما نجموش نحكيو على تغيير شانجمون دو كومبورتمون ما نجموش نحكيو على تبديل فكر. دونك اليوم معناتها دور الإعلامي دور مهم. الصحفي ولا الصحفية اليوم دورها معناتها ان مايون كلي في وسط الحلقة. أنا ديما نقول راهو فما ان ايميتور دانفورماسيون اللي هو ليكسبير ولا الدولة ولا الوزارة. فما اللي باش يوصل المعلومة للشعب اللي هو اترافير الانترميديير الريسبتور هو عندنا لو غران بوبليك والانترميديير اللي باش يديكودي هاللي زانفورماسيون ويوصلهم باللغه اللي يفهمها المواطن هو الصحفي ولا الصحفيه. دونك اليوم كان ما فماش اعلام مختص في البيئه والايكولوجيا ما نجموش نحكيو على حلقه مسكره مالوغوزمون. انت خديت البوين نتاع المواطن هو كبينيفيشير يعني بلو مريم اعطيني دوتر انترفونون في المجتمع اللي نجموا يتضروا اترك المواطن يعني البيئه الانفيرونمون اللي احنا عايشين فيه هو اللي باش يضر. بيان سور علاش صحفي انفيرونمونتال ما هو صحيح لا في هيومان هي لو في المرتبه الاولى وثاني حاجه ليكو سيستيم ناتوريل شجره تضر والماء يتضر وكيف بالطبيعة كتضر الشجرة والماء والفراشة والعصفور والكل شيء ضر الإنسان ضر الإيكونومي ضر من الإنسان هذا شكون المواطن وشكون آخر الدولة والشركات فوالا الشركات تضر الشركات لأنه هي اللي باش تضر معناها هي اللي باش تضر الشركات يعني باش ناخذ لك من منطلق التحقيق استقصاء البيئة. الشركات روزمون ثم توا ولاو معناها لرسو
ولاو توا في معناها لا برودكسيون ولي ميتي فير وتوت ان سيستيم توا حتى في لونتربرونيا فير وتوا حتى الشركات الكبار ولوا يحبوا الترانزيت فيغ ان موديل معناها دو اندستري معناها ولا دو برودكسيون بلو كلين وناقص شويه وكل شيء elles n'ont pas le choix لانه حتى انت كترا في اليونيون اوروبيين وكل شيء اللي يجيش الشركات التونسيه توا يلزمهم يتهيئوا انه فما دي انترديكسيون على الفرونتيير الاكسبورتاسيون تاعو او شي ولا يطالبوك بان كوتا كربون مش كوتا معناها امبرانت كربون يلزمك تحاسب شنو هو اللي عملته في الايكولوجي وكل شيء دونك tu peux pas exporter un produit اللي كنت تصدر فيه لاوروبا avec معناها لي زيفي اللي عملهم كلهم توا ثم معناها في لي اندستري شيميك في هذاك الريغلمون ريتش ثم بليزيور معناها ديريكتيف في اليونيون اوروبيين نحن في علاقه بهم على خاطر نحن البارتنير كوميرسيال نتاعهم الاولاني وهما كيف معناها هما اللي دونك في التحقيق الاستقصائي الشركات نون با لو شوا يلزمهم الترانزيت وكيف الصحافي ما يقومش بدوره في كشف لأنه ديما كشف لأنه فما ممارسات زيادة يعملوا فيها خاطئة وفما حتى استغلوا ثم شركات استغلت أنه الصحفي ما قامش بواجبه وأنه ما ثمش موجود لكشف المعلومة لأنه اكتشفنا وهاو من خلال اللي صاير في كابس أنه المعلومة حتى الشركة بيدها حاطة المعلومات بتاعها open source يعني أنت كنت تنجم تدخل للمعلومات هذيك صحيح مواطن ما نجمش يمشي يفركس في باز دوني نتاع إن كومباني ولا حاجة لكن الصحفي نجم الصحفي يدخل وينجم يحاجج الكومباني أنت عاملة أنت حاطة دي انفورماسيون أنت وحدك عاملة معلوماتك على أنا كيما نبديش مختص قد اني نجبد المعلومات هذيك ونفسرها بالغلط اسمع جابس انت جبت جابس ما نستحقوش باش نلوجوا على المعلومه باش نفهم مره ثم كارثه سايره لا نحكي لك كي باش تمشي بلو لوان معناها باش تمشي بلو لوان دي زاناليز دو لو دي بروف تونجيبل انك انت باهي ما صدقونيش انا ما صدقوش البحر ما صدقوش والقاو لي 20 تفسير انواع لو غولف دو غابيس اللي معناها لايتي معناها ساكريفي ونعرف شنو الصحفي الاستقصائي يجبد المعلومات ويحاجش الشركة بمعلوماتها اللي هي نشرتها أنت عامل دي بيلون عامل حاجات عامل زاناليز عامل لا كومباني الفراغ الموجود متاع الاختصاص وكان جيت معناها ثم معناها جروب دو جورناليست ولا ثم كولابوراسيون بين لي ميديا وأنك أنت تخرج العلن وتفسرها بطريقة صحيحة مش تجيب حاجة معناها خاطر مرات نحن زيدا صحفيين راو نفهموا بالغلط ونوصلوا بالغلط ونجمونا نحدثوا بلبلة فهمت غياب الاختصاص وغياب هالجروب هذوما نتاع لو جورناليزم انفيرونمونتال شنو واش خسرنا انت سالت معناها السؤال كيف ما كان باش يربحنا باش يخسرنا برشا حاجات لامبونيتي يعني خسرنا لامبونيتي خسرنا الانفيرونمون تاعنا خسرنا اون نيفولو با نقعدوا في نفس الواحد الدوله ما تتقدمش نبقوا نخدموا بنفس الطرق بنفس المقاربات اليوم انا كيف نسائلك وانت تسائلني انت اعطيني معناها حتى كان انا قلقتك شويه في السير نتاعك اما لا انت قلقني قبل انت كي طايش ولا كي تعمل حاجات انت ديما اكل علاقه اللي ماناش في علاقه ماناش اصحاب خلينا ماناش اصحاب انت تخدم على روحك وانا يلزمني نسالك شنو عملت شو وديما انت تخزر لي على اساس اني انا جاي تدخل يعني ندخل في شؤونك وباش نكشف لك حاجه وباش نضرك زاده انا مانيش باش نضرك يعني انا باش نلفت نظرك انه ثم مقاربه تمشي فيها راهي معناها باش تضر باللي دايرين بيك وزاده باش تضرك انت على فان دونك انا وياك بالعكس مانيش في علاقه صداميه احنا اون سيبل معناها ان ديريكسيون واحده اون سيبل ليفوليوشن لو شونجمون اللي باش يكون نافع للناس الكل وهذا هي الاوبجيكتيف اللي نلوجوا عليه هذا اللي يلزم يكون صحفيين يفسروه بالكدا وإلى بيز معناها هاك العلاقه ما بيننا نحن ولي ستركتور دو ليتا ولا لا سوسيتي سيفيل بون لا سوسيتي سيفيل ديما نكون اقرب معناها من سو كي ريبريزونت ليتا في عقل المواطن في عقل الصحفي زاد احنا مرات زاد نمشيو ثم برشا مفاهيم نمشيو باغريسيفيتي فهمت
وانا نحكي على نفسي ما نحكيش على زملائي. انا مرات نكون اجريسيف على خاطرني نتبنى اكثر من مرات، نخلط ما بين دوري كصحفيه ودوري كناشطه زاده وكمواطنه. نحب بلادي ونحب نعيش في انفيرونمون مخير، وسورتو مقتنعه انه نجم نغير، وسورتو انه نجم ثم الحلول. انا با دو بريتكست اليوم باش نكونوا احسن بلاد في العالم. انا با دو بريتكست، عندنا كل شيء. بركه انت بدل المقاربه نتاعك، بدل طريقه العمل نتاعك، بدل العدوانيه نتاعك، بدل معناها كونوا معايا في علاقه شراكه مش علاقه عدائيه. فهمت؟ اسكو ما تتصورش مارين حتى هلا لا سوبجيكتيفيتي نتاعك ولا الجرين نتاعك على الموضوع هذا السو كيستيون قدام لاسبي ديونتولوجيك نتاع الصحافه؟ والله انا نحاول باقصى قدر باش نكون موضوعي ومهني. اما والله راه ما ثماش حكايه اسمها موضوعي. في حكايه كيفك ما ثماش، ما نكذب على روحنا. معناها باش نكون موضوعيه انا من الاول والله، حتى في غرف الاخبار وما في غرفنا وكل شيء، وراو صراحه انه للامانه معناها كل شيء. تو نبدو صحفيين انا وياك وهاله مثلا متفقين انا نحن لا هذيك يلزمها تكون هكا، معناها علاش ونمشيو للخبر على اساس صعيب ياسر انك تكون موضوعي، خاصه في حاجه معناها تمسك وتمس معناها الاكزيستانس نتاعك انت، مش كاين انت معناها كي العالم معناها عباد، لا في هيومان ولا لا في تاع الكائنات ولا لا في نتاع. تحاول انت اذا كنت تحب تبعد من معناها اون تو كيستيون با ولا انت تكون مرضي ضميرك، تناولها بتناول علمي وخذ الجوانب الكل خلي معناها التريتمون يكون اكيليبري. شوف وقرينا في الصحافه معناها انك لازم تكون اكيليبري، تاخذ راي الخبير، تاخذ راي معناها الجهه اللي انت المصدر طبعا تتهمها ولا حاجه، راي الاوفيسيال، راي المواطن العادي. وانا ديما نميل ديما لو فيزاج هيومان، الستوري تيلينغ نتاع اللي يهم لو سيتويان لوندا معناها نتاع. انا هذيك ما بريفيرونس، وهذاك نحبه يكون انفورمي، خاطر هذاك هو القاعده الكبيره واللي عليها هي تبنى. اذا كان on le traite d'une manière juste تعمل بيه كلمة just خاطر علاش انت علاش هو متغش وعلاش انا متغش؟ هو زاد عملنا ايفي دون تريتمون، علاش متغش المواطن؟ علاش انا خاطر سوبي اون انجستيس ولا انجستيس هذيك حتى ولا ما تغشش بالصحافي، لانه الصحافي il n'a pas reporté على الانجستيس نتاعو، il n'a pas fait son travail d'intermédiaire ما بينه وبين المسؤول عليه، بينه وبين الاكزيكوتيف ولا بينه وبين الليجيسلاتيف ولا بينه وبين القرار ولا شنو نخسروه زاد en quelque sorte c'est la paix sociale. Oui. c'est un enjeu majeur معناها. فهمت؟ كلنا ندوروا في نفس الرحال ويلزمنا ما نجموش نبدو نتكلموا في الهلاميات ونحكيوا دي استراتيجي. وانا بصراحه وليت نحس منها خاطر ثم بون شاسع ما بيننا وبين الواقع. حتى نحكي لك حكايه، انا توا وليت جو بونس انا غرامي كبير بالصحافه وغرامي كبير بالانفيرونمون، مي توا تو مي ديسكور مع زملائي ومع القراب ليا اني جو كيت لو ترافاي مونتال هذايا اللي نعملوا فيه، وجو مي مان في التراب في الريزولتا تانجيبل يعني. فوالا جو ترانزيت، انا بدي باش نعمل ترانزيسيون ايكولوجيك تاعي، جو في ترانزيت والله يبين نفسيا. لا انا كتبت ما تغير شيء. دونك توا باش نمشي نعمل لي بيتيت اكسيون بشويه نعملهم لي في. وانا ديما حتى في زملائي في المكتب ديما نعطيهم اكزامبل نتاع فيلم، ما نعرفش شفتوه ولا لا، الفيلم اللي فيه مثل فيه نتاع اسمه Pay It Forward. الإيدي أنا نعمل معك أكسيون باهية، أما تعدي تعمل 3 أكسيون صغيري
وانت كيف تعمل تمشي تعمل اكسيون اطلب من اللي باش تعمل فيه اكسيون ان يعمل 3 اكسيون اخرين في بول نيج وسا سا بري دو هكا سي بو. هذيك لا ديورابيليتي اللي حكيت عليها نجموا نعملوها هكا معناها هكا يعني c'est un autre format peut-être de communication معناتها انك باش توصل معناتها c'est plutôt انت réellement tu vas pas quitter mais tu لا باش تشوف plutôt باش تبدل le produit اللي قاعده تخرج فيه peut-être انه يكون ادابتي اكثر للسيبل اليوم. خاطر انا لتو نستنى في ان شونجمون. اي شوف l'environnement والقضايا نتاع لا كونسيرفاسيون دو لا ناتور سي اون غراند كوز اللي لازمها برشا برود الدم، خاطر ما تنجمش تخلط الريزولتا في جينيراسيون، فهمت؟ لازمك تدز وعندك هكا لونكراج نتاعك اللي يخلي نفسيتك تكون عندها الطاقه باش تكمل بيرسيفيرونس. لا بيرسيفيرونس وكهو انا بدي نواجهها كاكتيفيست نواجهها، خاطر ماكش المشكله ماهيش البيئه هي الضحيه، ضحيه منظومه، ضحيه فكر، ضحيه دكتورين، ضحيه كيفاش السياسه تخلطت بالمافيا في العالم دونك اتس اباوت ماني، اجريسيفيتي يعني وما في الاخر تو دوفيان يعني مباح، فهمت؟ بور ريفي سي فان دونك سي حاجه تتجاوزنا بمنطق كبير برشا وبعيد علينا، فهمت؟ ما انت في المستوى نتاعك كيفاش نجم تدز من غير ما تفشل، فهمت؟ دونك لازم هكا حاجات gratification صغار، فهمت؟ حاجات اللي كيف ما نعرفش. عندي صديق ما حكى لي فازة ضحكتني شويه، ما عنده الحق فيها، هو شويه ماركسيست هكا، واحد قال لي ما عادش نجم تيلمون الامور داخله بعضها، واحد وانجستيس وكابيتاليزم وكل شيء. قال لي في الاخر لقيت حل باش نجم نعيش، فهمت؟ نمشي مره في الجامعه نغني في كلوب الشيخ الإمام، شيد أسورك على المجال، نفرغ هكا التونسيون هذيك الكل، بعد نعاود نرجع جيرماني صغاري ومرتي واحد شيء. لا كونفيكسيون اللي لا لو ديبوردمون ايموشنيل نخرجوا في حاجه مي جو كونتينيو سي فري، خاطر نساجي با بتوا ونعانا عندنا صغار وعندنا سجيل نربوا فيه ويلزمنا نعديو لهم لي ميساج الخايبين، خاطر احنا مسؤولين معناها كان باش نقعدوا نعاودوا في نفس الديسكور واني هكا ديسيو كل شيء سافا سو ريبيركوتي عليهم، واحنا اخي بحاجه نعملوها اذا كان نعدوا لهم معناها جوستومون. باهي اخر بوين مازال عندنا 5 دقائق. هلا اعطيني تصورات هكا بوزيتيف باش نجموا نحسنوا البيزاج هذا نتاع الاعلام البيئي في تونس. شناهي الحاجات اللي نجم نخدموا عليهم؟ كيفاش ينجم نشيرة البروجيكت ينجم يعاون، ولا اي اوتر بروجرام، ولا حتى على المستوى الجنرال، فهمت؟ جوست حبيت نرجع للبوان اللي نجم نكمل بيه من بعد، انه اليوم نحكيو على ان سوجي تري امبورطون اي ان سوجي اللي كما قلت انت قبيله لو شانجمون مانيش باش نشوفوا احنا توا، ومانيش باش معناتها نخدموا برشا باش نجموا نشوفوا ان امباكت صغير اليوم. هذاك علاش بالحق ما يلزمنيش نسلموا، ما يلزمنيش نقيسوا. راهو اليوم ممكن مازلنا في الفاز الاولى نتاع الشانجمون، مازلنا نخدموا على الوعي نتاع المواطن. ممكن ما نجموش نبدلوا حاجات كبيره، ما نجموا نبدلوا فك الصغيرات نتاع غدوه اللي هما باش ينجموا يكونوا لي ديسيدور نتاع لو لوندومان، هما اللي باش يكون الصحفي ولا الصحفيه نتاع غدوه. دونك هذاك علاش سي امبورطون انه ماذا بيا حتى نسكر لو سوجي مش جوست بدور الاعلام كهو اليوم في الترانزيشن ايكولوجيك هذيا، مي دور المجتمع كامل كولاد صغار، كوزاره التعليم والتربيه. انه اليوم مثلا سمعت اللي ديرنييرمون فما لومبرانت ايكولوجيك في وسط المكاتب اليوم يخدموا على لي كلوب انفيرونمونتال في وسط المكاتب. محليها ترجع تفكر قبل كانت عندنا تربيه تقنيه اللي كانت الحصه اللي نمشيو لها واحنا فرحانين، بون مش معناها مانيش فرحانين نحضروا الحصص الاخرين، مي محليها كي نزرعوا هالانجاجمون في الصغيرات من اليوم، اللي هو الصغير هذاك ينجم يكون الصحفي ولا صحفيه نتاع غدوه. معناتها لي شانجمون يتخلقوا من برشا حاجات، من بلوزيور
بليزيور ايتاب في حياتنا. فالطفل الصغير هذاك في لي كلوب اللي في وسط اليونيفرسيتي، في لي راديو اللي في وسط لي فاكولتي، فالجمعيات اللي عندها حس بيئي كبير. دونك اليوم سي ان انجاجمون نتاع عبيد الكل، نتاع المؤسسات الكل، نتاع ماهيش جوست معناتها صحفي ولا صحفيه ولا مواطن، ولا سي ان انجاجمون كوليكتيف. دونك اليوم كيفاش الكلنا نجموا نخدموا على الانتقال الايكولوجي به، نفسروا شنو معناها، شنو انا كمواطن، انا ماذا بيا كمواطن اليوم توصلني المعلومه انا في داري شنو نجم نعمل باش نجم نكون حتى بنسبه صغيره اني نحافظ على البيئه في الدار نتاعي انا. هل الوعي هذا مهم برشا. دونك باش نجموا غيالمون نوصلوا لبلاد تكون هكا وصلت اون ترانزيسيون ايكولوجيك، سي خدمه كبيره جينيراسيون اللي بعد اكزاكتومون. دونك ممكن هذيك زاد احنا دورنا اليوم في المشروع ان كيفاش نجم نحضروا بيئه حاضره انها تنجم تخدم على اون ترانزيسيون ايكولوجيك. اليوم ممكن نذكر الانيشيتيف اللي جات من وزاره البيئه اللي خدمت عليها عندها برشا. دونك وزارة البيئة عندها بليزيور سو توتال، نحكيو على 6 OST، دونك سو توتال المينيستير دو لانفيرونمون معها الديريكسيون يخدموا على لا ترانزيسيون ايكولوجيك. كل واحد من منظور، اليوم لابال، لونجيد، لوناس، السيتات، دونك سي بلو بانك دي جين، لا ام بي او. دونك برشا دي زاكتور اللي كل واحد يخدم، وكل واحد يخدم بالفاسون اللي هو يراها باهيه للبلاد. مي مالوغوزمون يقعدوا لي زاكسيون ساعات نلقاو دي زاكسيون هما بينهم في برشا حاجات. دونك اليوم مع وزارة البيئة وصلنا انه تخلقت اون سيلول كومونيكاسيون اي دو سنسيبيليزاسيون انترا مينيستيريال. دونك سيتي اوسي لا فولونتي نتاع الوزارة اليوم انها باش تخدم على كيفاش نجموا نوحدوا لا كومونيكاسيون نتاعنا، كيفاش نخدموا على دي ميساج مع بعضنا، كيفاش نجموا ندخلوا الاعلام في وسط هالسيلول هذيا، انه يكونوا عندهم دي جورني ان يكونوا يخموا مع بعضهم. اليوم شنو لي زاكس اللي نحبوا نخدم عليهم، شنو الميساج اللي نحبوا نوصلوه، بالاعتماد على الاعلام اللي موجود اليوم، بالاعتماد على زاد كيف المجتمع المدني اليوم اللي قاعدين نحاولوا احنا ان طونك بروجي ان رونفورس لو ماكسيموم لي كاباسيتي ا ترافير سوا ان ابوي فينانسي، ان ابوي تكنيك في الترانزيسيون ايكولوجيك هذيا. دونك كل واحد من دوره انه كيفاش نجموا ان نقدموا في الترانزيسيون ايكولوجيك اليوم. اسمع انا ما بينش نحكي معكم ساعه برجوله عندي تلمو افكار توا. انا في بالك جوست بور لانيكدوت انا قلت ساعه شو نقدر نحكيو فيها. بالحق تحس روحك ما حكيتش كل شيء. انا بزوان دو حكايات باش تصور المخيله العامه نتاع العباد نتاع الصغار، ولا لازمك تصنع لهم الانيفير. سي انت قلت ترانزيسيون ايكولوجيك، يعني ترانزيسيون دو تفكير، فكر، ثقافه، ولا اكزاكتومون يعني ايفولوشن اكثر من ترانزيسيون. كلمه ترانزيسيون تلمو تقالت ولا اون فراز باتو. فهمت؟ ترانزيسيون ايكولوجيك ترانزيتي من بوين ا لبوين بي، alors que c'est tout un parcours. alors que قبل كنا يعني خير من البوين بي اللي نحبوا نمشيو له. فهمت؟ انا من رايي انه الفوتو شيل نويو يلزم ترجع، خاطر انا طول طون ثم حاجات كي ميجوت في راسي كومون شونجي كيفاش تعمل لاكسيون، وراني مجرد افكار ونتمنى لو كان نجبس على لاكسيون. معناها فوتوشي في كيما ان روش دابي، معناها انت كانت تدخل وتهز لك الملكه تخرجها يخرجوا يتبعوها الكل. توا انا سكو جو بونس معناها اكس من اللي يلزم يتعمل في الفيتور. اولا يلزم الفوتوشي معناها لي فام فويي ولا فام في دارها مع صغارها كان تحب تتربي من الاول جديد، يلزم اون اكسيون كيما ثم في الامريك لاتين ثم ان اكزامبل عملوه مره اسمه الكامبيو فيردي. هو ستاني شانج ما بين لي فام فويي جيستيون واحد ديشي كونتر كيما ديشي كونتر نوريتور. كيف يعملوا لي شانج هذا ديشي؟ انت عمل لي لو تري دو ديشي ونجيك انا باش نهزهم ونعطيك قفه معبيه بالخضره والغله
نعطيك حاجه وتنجم تكون هذه في اطار اكسيون زاد اخرى نتاع لي بوتاجي اوربان ولا لي بوتاجي معناها مع الناس معناها عاملينها في لي ميزون ابتي تيشيل وان كونتر بارتي زاد توريني الكارني نتاع سكولير نتاع لونفون نتاعك و سا سونتي معناها الكارني سونتي نتاعو انت اسيغ سا وانا جو اشاك فوا جو ترومي هالحكايه دي وهاك الموديل نتاع في قرطبه ظهر لي في قرطبه معناها عملوها الموديل هذاك افيك ليشونج هذا سو تروك امن وعي المراه وعي الطفل على خاطر هي ولد تسهر ان ولدها لازم يقرا ويجيب حاجه و اون بليس سا سونتي هذوما 3 اكس سي ليدوكاسيون لا سونتي و كومون معناها جيري معناها هي الواحد انا نرى انه النساء عندهم جانب كبير معناها ويلزم من يخدموا عليهم بعد النساء كما حكينا الحضانه والمدارس يلزم تعمل وحده تربيه بيئيه لازم حتى من الحضانه لازم تقريهم فلسفه وبسيكاناليز ومديتاسيون لازم تقريهم تربيه بيئيه ولازم تقريهم لي زابيسي كما في ليزيكول في اليابان كما انا استغربت انا عندي صاحبتي فلسطينيه قروهم الصحافه يقروها لهم في الابتدائي والبيئه في الابتدائي ودرس وماده معناها قاره تو لو سيكل بريمير كله الصحافه مالغري الكونتكست نتاعهم لكن هم يقروهم هذوك ويخرج طفل توا انت شنو تلقى في الشارع شنو الموجود في الشارع التروبيكو والواحد واللي زومبالاج الكل تلقاهم شكون يطيش فيهم وشكون علاش خرج طيش فيهم اسكو ثم شكون معناه خرج من دار وخرج من المدرسه خرج من الواحد منين خرج اسمعني نقول لك حاجه راهو موضوع سي كومبليكي جو سي سي ني كان مي ليكزامبل اللي ما ديتو هذا كام تاع اللي طيش في الشارع نورمالمون اون دوا سور تاكسي فوالا سور تاكسي شكون ثم اون تاكس بلاستيك اون دوا سور تاكسي اي برودوي وراه يعني سوسيتي كي تعمل une forme de promotion à la consommation du plastique يعني جي انت مثلا باكو بسكويت مغلف بالبلاستيك عامل عليه ببليسيتي انت تي اون تران دونكوراجي العباد باش يستهلكوا البرودوي نتاعك ملكن فرض وقت باش البلاستيك يتسيب فهمت اون دوا لو سور تاكسي فهمت راهو الدوله عندها تو لو بوفوار نتاع الفيسكاليتي والبوفوار نتاع لورينتاسيون بودجيتير في الهياكل نتاعها منها هي تنجم تسكر البوكل فهمت يا تيلمون شوز افير في المستوى هذاك الفو سانكسيوني الفو دي سانكسيون الفو خاطر هذيك الردع لازم توا ما لقيناش حل اخر اصدقاء صديقات يعطيكم الصحه يعطيكم الصحه شكرا جزيلا استغراب وي محلى قاعده ميرسي مرحبا عايشك وبيك اكثر عايشك ميرسي عايشك عرفت ان شاء الله في فرص قادمه في فرص قادمه ان شاء الله كي نرجعوا مره جايه تكون فما حاجات اللي تبدلوا حتى كان شويه ما يسالش نبدلوهم نحن فاش نعمل نحن يلا شكرا ميرسي عايشك يعطيكم الصحه